بعال تاريخنا عزق حدقنيا زخونة داني فيشر استبهال بوليس انتخون عبت ختماون زخونة يخون ناي قبن سراحتي كان خي تفوتورن كالو عاشي تزرق بوم تتخون قلقل عمليت أمو دحار كفتور خلون تركيبو اللمون قبل زخونة غصعات اندا غصعة ناتهم قبنياتاتون كالاي قصم نعبت ختما خيمولو سجيرو زغص حدقنيا بوليسي نيرو عب سروح اندهالو وقن حدوان بزوات سنة وسانة عب هيوتو كبير واقع خفولو خالة اتزاقات أمو قدين تايو اتزاقفولو مسواتنت كنت ايو كساب كندخه اتخمز عينت كونتات كغاطم اگديداتو زلا كستتك انتي تتخون نيران زبلون كالو تفتاتن ون عبز تاريخ زي اندا ملسنا كيدينا كساب شعغن نعبز شانل حدش زخونكم نعب تگرينيا ريكاب شانلنا سبسكرايب بمغوار عبال بيتسب كتكون اندابلكو بقتا دما نابتا تاريخ قبل كم تلمود نايس رح معلتي داني فيشر ناتي علم لخ جبننيا زخونة مايلس استبهال ودي نعبت ختم آتي خمزول حبريتاي بصحمو مستم كالوت عبالات بوليس بصوتون بحبار بمخان كتتلي قبر نبره نسوم زي تردم جن مايلس نبحت زي كونس مسافقاريتو ينكاس عسل زنبره اتافقاريتون لكعن مايلس كحزوان تبلو زي تتصبي ومتقع تخفتت لهم بمخاين ولا كوخ حزوم تفتنو عمليت لهم مسكدجن دان قديمو صني حبتا جلبا من قدوم عصومو مكينة منتلاتي ما تقلبت كابتا مكينة مسوطون دان عب تحت قيد نخو علم تفتن عفقاريتون مايلز كتهدم كتبل بمكينة بخوفو اقاج عوات هاريما شعون شحيوتا تحلف مايلز ولاكا عب تحت قيد انتو على عباين توغن نايستسعار عينة سبت امام تازي كونس حنا نخفدي عب ملو مدلوات زنبرا سبي مسل نبرا بدحر زي نيرو دان باتزقبر عاوت مهنيات عبسرحو لعول زخونة نعاتاو توساقون قبرلو حدا اوان تليفوني دوالومو بات تليفون جن مايلس كم زخونة ينقرمو نسخاب العلف كاريهي زقبر كايو فتسيمي زي رسعو نابكال بيت ماسرتن دا زواورنا خلو عمليت ازالوخو كاب حج نعاها خاصعكاون وسين اللوخو عسر تخلت كبرت زخونو متصاودياتات كير اللوخو نتن عسر تخلتون كمي كم تحلفن قريع كايلو فكرلو بدحر السنبيدو وغلطف كاب غوزو انتوات عبتا مكينو تتصميد زنبرا فنجي فنديو غزون مكينون كلتين تقاصلو ناي تقدماي زور مصاودياون عب حنت مكينا تتصميد زنبرا فنجين تخون نتا مكينا دون خبلايلون بزح رقه تغعيزو عب موداتاون نت فنجي كخشفو على اتقلاي زور مصاودياون ناي ولقسب منبر غزاز تتصمد فنجين تخون بقطفون نزي اخفشلا خاله سالساي زور مصاودياون عبت ناي تختما ناي فيدرال منغست زنبرا بيرو بزح فنجታት تتصميدو بزحات سبات نخود حاسيبو سلازنبره ولاكوا بتوم عبالات ناي فاير ديبارتمنت بزح فتنان تغطمو عموداتا جن نازخل حليفو عبت ناي فيدرال هنصا تحاسيبو زنبره مصاودياون كفشلو خاله عبراو عايزرون عزي حدغنيا زخونه فنجي عب حدا عبي هنصا عب حنت مكينا تصميدو زنبره انتخون اتا مكيناون نتفنجي دو نخبلو اندحردا قلطافا خنسوا فتينم شعون شعو اوتوماتيكالا خمس تكوسي غيرو نيرو دانون نتا مكينا قلطافا هيقنسه عبت مكينا بتا عزي حدغنيا زخونه منقدታት እንዳገነሐ ናብቲ ገምገም ባሕሪ ሒዝዋ ይኸይድሞ በቁጥፍ ነታ መኪና ደው ቢሉን ገዜን ከሃበነተን ፈንጂ ናብቲ ባሕሪ ደርቤንሞ ኣብቲ ውሽጥ ማይ ተፈንጅረንውን ገለሰብ ከይተሃሰየ ክተርፍ ካለ عب حمشاي زرون نعنتي مسكين زخونت قال عب حدا عب بخزنا استقلف غزا عصيو نتا اكسجين كم زودا اندا غبره خلو دانيون نتم كودات بستفلالي منقدታት تطقيمو نتا مشتر قصر يرخبمو نتا كازنا خفيتون نتا قال كمو تترفا عب شاي زرون كلتا تينيجرات عب حدا خفلت عصيوم اتفنجن خفنجرون قربتي دقيقاتين تليفون نيرن حجون ادراشنايت بوتا بقطوف نتا كود سيري رخبمو نابت بوتا مريحون نغلتيوم نتوم تينيجراتون كاب كترفهم كاله عبشو عايزرون مايلس نداني دو كبلو خمزيكل كردا سلاز جمرون بقطوف نخلوم نتوم ناي بوليس ديبارتمنتات بزعبا داني ناي حاسوت حبريتا اندا نغره عنصرناتو نخل علون كبيد زخونه وفر خفتلو عبشم نايزرون بزغرم كنوتات مايلس ندان عب حنت باسي رخبمو بقطوفو نتوم اولات بوليس نمايلس كقتلو بسنايبر انتنطاصرو زنسوم نعين تقتلومني اتوم ناتو سباتون بزحات سبات بسنايبر كقتلو عب مدلاوم زلو مسولو منت اتوم نصان سبات كيموتو يلون داني نمايلس كابت سنايبر نابت باسدنينون هيوتو خم تترف غبره
ኣብታ ሻይዝሩን ኣብ ሓንቲ መኪና ሰብ ኣሲሩ ከሎ ነታ መኪናውን ብቕድሚት ናብ ተባቡር ኣትዩ እታ ባቡር እንዳደፈአት ኣብ መወዳእታ ንኽጭፍ ልቓዩ ገይሩሉ ነይሩ። ዳን ግን ንዓርሱ ህይወቱ ሓደጋ ብምእታው ናብታ መኪና ዘሊሉ ኣትዩ ነቲ ሰብ እውን ብቕልጡፍ ከም ዝወፅእ ይገብሮ እሞ ኣብ መወዳእታ እውን እታ መኪና ምስ ናይ ኤሌክትሪክ ትራንስፎርመር ተጋጭኣ ትቃፀል። ኣብታ ሻይዙር ድማ ነቲ ምስኡ ዝሰርሕ ዝነበረ ብፃዩ ፖሊስ ዝነበረ እውን ኣብ ሓደ ዌርሃውስ ዓፅዩ ከም ዘሎ ይርዳእ እሞ ናብቲ ዌርሃውስ ምስ ኣምርሐ እውን ኩሉ ኣብ ዙርይኡ ብዙሕ ነዳዲ ፈሲሱ ብኽርቢት ገይሮም ንኸቃፅልዎ እውን ምድላዋቶም ወዲኦም ከም ዘለው ይርኢ እሞ ዋላ እኳ ኣዝዩ ከቢድ ጉዳይ እንተኾነ መሓዙኡ ገለ ሓደጋ ንኸይበፅሖ ኢሉ እንድሕር ዳ ግዜ ወሲዱ ግን ኣብዚ ብድውሉ ከም ዝቐትልዎ ሽዑ ንሽዑ ስለ ዝተረድኦ ምስትው ዝሕልዎ ዝነበረ ዕጡቕ እውን ቁርብተይ ምስ ተታኾሰ ኣብ መወዳእታ ነቲ ነዳዲ ከይተቃፀለ ከለውን መሓዙኡ ሒዙ ብቕጡፍ ካብቲ ህንፃ ክወፅእ እውን ከኣለ። ኣብ መበል 11 ዙር ድማ ሕጂ ዳኒ ንማይልስ ክከታተሎ ጀመረ። ናብቲ ናይ FBI ምሽጥራዊ ዝኾነ ዳታቤዝ ሰይሩ ብምእታውን ንማይልስ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ንኸውዕሎን ኣበይ ከም ዘለዎን ቀጻሊ ኸንታይ ይሓስብ ከም ዘሎን ንኽፈልጥ ዝሕግዝዎ ዓይነት ሓበሬታታት እውን ካብቲ ዳታቤዝ ክረክብ ከኣለ። በቲ ሓበሬትኡ መሰረት እንተኾይኑ እውን ኣብ ሓደ ናይ ውልቀ ሆስፒታል ኣብ ዝርከብ ላዕለዋይ ህንፃ ብሄሊኮፕተር ገይሩ ክሃድም ምድላዋቱ ወጊኑ ስለ ዘሎ ቀዲሙ ናብቲ ሆስፒታል ክበፅሕ እንተኽኢሉ ካብቲ ሆስፒታል በታ ሄሊኮፕተር ከይተበገሰ እንዳሃለውን ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ንኸውዕሎ ዕድል ከም ዘለዎ ተረድአ። ብድሕሪዚ እውን ናብቲ ሆስፒታል ጉዕዞ ብምጅማር ንማይልስ እውን ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ንኸውዕሎ ኣብታ ናይ መወዳእታ መበል 12 ዙር መፃ ወዲያ እውን ነታ ናይ ዳን ኣፍቃሪቱ ዝነበረት ሞሊ ብሓይሊ ብሽጉጥ ኣፈራሪሑ ጨውዩ እውን ናብታ ሄሊኮፕተር ሒዝዋ ያቱ። ዳን እውን ዋላ እኳ ብቕልጡፍ ነቲ ሓበሬታ ተጠቒሙ ናብታ ሄሊኮፕተር ዘላቱ እንተበፅሐ እታ ሄሊኮፕተር ግን ሞተራ ተበጊሱ ስለ ዝነበረ ብቕልጡፍ እውን ካብታ በኪኑ ወፂኡ እንዳጎየ ነታ ናብ ሰማይ ክትንሳፈፍ ጀመረት ሄሊኮፕተር እውን ዘሊሉ ብምሓዝ ኣብቲ ሓፂና ሒዙ ክንጠልጠል ጀመረ። ዳን እውን ካብታ ሄሊኮፕተር ንኸውድቆ ኢሉ ዋላ እኳ ጠያይት እንዳተኮሰን ገለ ሓፃዊን ካብ ውሽጢ እንዳደርበየን ከፅድፎን ተፈተነ። ዳን ግን ነዝመፅዎ ኩሎም ፈተናታት ብዘይፍርሕን ብትብዓትን እንዳተቃወመ እውን ክሳብ መወዳእታ ይፀንሕ እሞ ድሕሪኡ እውን ቀሲሉ በታ ሽጉጥ እንዳተኮሰ ናብቲ ውሽጢ ክፍሊ ኣቱ እሞ ምስ ማይልስ እውን ኤድቢድ ክቃለሱ ድሕሪ ምፅናሕ ኣብ መወዳእታ እውን ንማይልስ ካብታ ሄሊኮፕተር ደርቢዩ እንተሰናብቶ ነታ ክትወድቅ ቁርብተይ ቀሪባ ዝነበረት ሄሊኮፕተር ብሓባር እንዳተሓጋገዙ ብሰላም ንኽትዓርፍን ብወቢሎም እውን ኣብ ህይወቶም ዕረፍቲ ምፅኦም ከም ብሓድሽ ህይወቶም ንኸስተማቕሩን ናይ መወዳእታ ምንቅስቓሳት እንተካይድ እውን ታሪክና ይብቅዕ። ንሎማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመፃኹ ታሪክ ነዚኣ ትመስል ነይራ። ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ታሪክ ክሳብ ንራኸብ ናብዚ ቻናል ሓደሽ ዝኾንኩም ናብ ትግርኛ ሪካፕ ቻናልና ሰብስክራይብ ብምግባር ኣባል ቤተሰብ ይኹኑ እንዳበልኩ ክፍለየኩም። ክሳብ ሽዑ ግን ኩለኹም በቢ ዘለኹምዎ ሰሰናይ ኩሉ ይግጠምኩም። ሰላም